السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة 10/7، جالنا غسالة من أهل الخير. ربنا يحفظهم ويرزقهم ويسترهم زي ما ستروني. ده أنا كنت بغسل عند الجيران. ربنا يخليكوا يا رب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة 10/7، جالنا غسالة من أهل الخير. ربنا يا رب يبارك فيهم ويبعد عنهم الشر ويبعد عنهم المرض والبلاء، ويبارك لهم يا رب في عيالهم ويحفظهم ويرزقهم ويسترهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده 10/7، أنا جاني غسالة من أهل الخير الحاج يوسف الزياني. الله يبارك لهم يا رب ويديهم الصحة ويبارك في عمرهم ويبارك في صحتهم يا رب ويبارك في أولادهم يا رب. والله أنا كان عندي غسالة عادية وكانت بتكهربني وكانت وحشة خالص والله، يعني الغسالة دي جاتني في وقتها. السلام عليكم. أنا مامة ياسين وميادة. النهاردة 10/7، وصلني من الشيخ يوسف الزيان غسالة من أهل الخير. ربنا يخليكم يا رب، ما يحرمناش منكم أبدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا شعب البحرين الكريم، يا شعب الكرم والأصالة كله. النهاردة 10/7، وصلني من طرف الشيخ يوسف الزيات غسالة ومن أهل الخير. ربنا يخليكم، ربنا يجعله في ميزانات حسناتكم. النهارده 10/7، جالي غسالة من أهل الخير وحاج يوسف الزيان. ربنا يبارك له ويخلي له عياله ويخلي له صحته ويبارك له يا رب.